شاعر يتجه بكل مشاعره وأحاسيسه إلى معبد الحب فيلوذ به، فيجد أفراحه وأحزانه في مناجاة الحبيب، فصلى في معبده صلاة الحب وأكمل طقوسه التقليدية ليجني ويقتطف ثمار اعتكافه بأجمل الأبيات للحبيب، لا سيما إنه الحبيب محمد. الشاعر الحبيب علاء المالكي فليتفضل محفوفا بذكر محمد وآل محمد. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. كل عام وأنتم على ولاية محمد وآل محمد. أبارك لجميع الفقراء والمساكين بالولادة الميمونة، ولادة الإنسانية والحرية والكلمة الحق. أنت أول معمم قال لي قلد أي بشر مثلك فقير. أنت أول معمم قال لي قلد أي بشر مثلك فقير. شيعي سني إسلامي ملحد رجعي تقليدي ليعجبك وبشرطي ينلق ضمير. وعلمتني الدين ضحكة بوجه أطفال الشوارع، وقلت لي الله ما محتاج جامع، وقلت لي إلحاد ونفاق من تكبر بالمنارة وجار يمك يصغر بعين التقاطع. باشر بس الهدوء خادمك، باشر هم يعيش حسين، باشر هم يعيش حسين، باشر تعطش الجيعان ويثور القصب والطين، ويطش روح الرضيع نجوم ويحن السما بدمه، باكر يصلب عيسى وتبين بالعرش ثلمه، ترف والطف هواها رماح وبريته انشفت نسمه، ودنا العطش لحسين بس رد الفشل زحمه، وخوف اصفر سراوي الريح ضحك وسيوفهم تعمه، الخيمة اللي تستحي من النار حرقت روح الحشمة. يا صوت اليم الزينب الجفوف الباهتة تنعاب ما تقدر تمس قمة، ورماد رسومهم تنشاف والضحكة انشفت بالخوف، أطفال التتان الماي كل من واه سواحيمة، ووقع كل شو تبدل خير ضحكة وسالفة وكلمة، ومن فوق الرمح بس عاش الياس يعيش بس شمه.